لنبدأ الآن. بعد 35 عاما من العمل كسائق شاحنات، والتي قضيت معظمها بأوروبا، قررت أني اكتفيت وسأعود للمغرب وأتقاعد. قبل مغادرتي نظم لي الأشخاص الذين كنت أعمل لديهم حفل تكريم للاعتراف بمجهوداتي وتفاني في العمل طوال سنوات العمل تلك، وكجزاء على ذلك تلقيت مكافأة مالية بالإضافة إلى العديد من الهدايا كعربون شكر وامتنان. بعد مرور بضعة أيام على انتهاء حفل التكريم، تمت مناداتي من طرف نقابة السائقين المهنيين، وأخبروني أن الوزارة المكلفة بالنقل ستسلمني جائزة السائق المثالي، لأني وطيلة 30 عاما من العمل لم أرتكب أي مخالفة سير. وبالفعل تم الأمر بنجاح، وسلموني مبلغا ماليا محترما بالإضافة إلى سيارة كعربون شغل. بالنسبة للأشخاص الذين لا يعرفونني سيتفاجؤون عند رؤيتي لأول مرة، لأن النصف الأيسر لوجهي مسود وممتلئ بالتجاعيد، أما النصف الآخر فلونه عادي ونقي. وبدون شك ستتساءلون لماذا؟ سأجيبكم بما يلي. طيلة مدة اشتغالي كسائق شاحنة كنت أسلك نفس الطريق ذهابا وإيابا، وبسبب ذلك كانت الجهة اليسرى لوجهي تتعرض لأشعة الشمس، في حين يبقى النصف الآخر تحت الظل. وبمرور الأيام والأشهر والسنوات وبدون أن أشعر أصبح وجهي على هذه الحالة. في بادئ الأمر كنت أحرج بسبب هذا الأمر، خاصة عند تحديق الناس بي، لكن مع مرور الوقت اعتدت على الأمر، كما أني زرت طبيبا مختصا في الأمراض الجلدية، والذي أعطاني مرهما ساهم في تخفيف سواد النصف الأيسر من وجهي. على أي، بعد أسابيع قليلة من انتهاء حفل التكريم حملت الرحال رفقة زوجتي إلى المغرب، في حين بقي أولادي الثلاثة في إيطاليا، يعمل 2 منهم في السياقة مثلي تماما. أما بالنسبة للثالث فقد قرر أن يسلك منحا آخر ويستكمل مساره الدراسي. بعد عودتنا إلى البلدة التي نشأت فيها لاحظت أنها لم تتغير، كما لو أن الزمن توقف عندها ومنعها من التطور. وبما أني متقاعد ولدي فائض من الوقت الفارغ، قررت أن أطور مشروعي الصغير المرتبط بتربية الأغنام والبقر، والذي كنت قد بدأته منذ مدة، وتركت ابن عمي ليراقبه. عندما كنت لا أزال في إيطاليا اشتريت شاحنة ليقوم هذا الأخير بنقل المواشي ليبيعها في الأسواق القريبة. مرت الآن مدة 2 على تواجدي بالمغرب، وفي كل يوم أرى الشاحنة متوقفة بالقرب من الحظيرة، وبسبب ذلك كنت أشعر بالحنين للسياقة من جديد، لكني لم أقم بذلك فعليا إلى حدود أحد الأيام، إذ تعرضت لموقف جعلني أعود للسياقة من جديد. في صباح أحد الأيام توجهت صوب السوق اليومي لإحضار بعض الأغراض، لأتفاجأ بالأثمنة الخيالية التي كان يبيعون بها الخضار. تساءلت إن كنت بالمغرب أو لازلت بإيطاليا. شعرت بالأسى تجاه الناس الفقراء الذين لن يستطيعوا اقتناء ما جاءوا من أجله ذلك اليوم. عدت أدراجي غاضبا، وعند اقترابي من المنزل لاحظت الشاحنة لتخطر على بالي فكرة. طلبت من ابن عمي أن ينظف الشاحنة بسرعة، لأني قررت أن أذهب إلى ضيعة قريبة، سأقتني الخضر بأثمنة رخيصة ثم أعود لأوزعها على الناس الفقراء بشكل مجاني. وبالفعل كان ذلك ما قمت به تماما، فلم أتوقف إلا بعد أن أفرغت الشاحنة بأكملها. جعل هذا البائعين مستائين مما قمت به، وقالوا أنهم سيلتجئون إلى السلطة لأني تسببت لهم في خسائر مادية. لكن وفي المقابل هددتهم وقلت لهم أني سأقوم بنفس الشيء في المرة القادمة إن أبقوا الأسعار مرتفعة. بسبب هذه الحادثة كانت تلك أول مرة أشعر فيها بالنشاط والفرح منذ أن عدت إلى المغرب، ليس بسبب توزيعي للخضر بل بسبب سياقتي للشاحنة من جديد. شعرت كأني طير حصل على حريته بعد أن كان محبوسا داخل قفص. صحيح أني كنت أقود سيارتي، لكن الشاحنة شيء مختلف، إذا أشعر بالسعادة والحرية كلما وطأت قدمي دواسة الوقود. وبسبب هذا قررت أن أعود لمجال القيادة من جديد. قمت بعد ذلك بالاتصال بالحاج مبارك، والذي كانت تجمعني به علاقة مهنية عندما كنت أعمل في إيطاليا.
عاد هذا الأخير إلى المغرب منذ مدة طويلة، واستثمر في مجال النقل ليصبح مالكا لأسطول من الشاحنات، والتي تتوجه غالبا صوب موريتانيا ومالي. على أي تحدثت معه وقلت له أني أريد العمل من جديد. استغرب للفكرة وبدأ بالضحك، ثم قال: ألم تتعب بعد؟ أجبته قائلا: أنت تعلم أني لا أشعر بالراحة إلا بعد رؤيتي لطريق السيار أمامي. خلال محادثتنا تلك قدم لي العديد من النصائح والتوجيهات، كما دلني على أناس آخرين والذين استفدت من تجاربهم الخاصة. وبمرور أسابيع قليلة اقتنيت شاحنة كبيرة، ووجدت نفسي متجها نحو موريتانيا. الرحلة التي كانت غامضة وجعلتني أكره السياقة بشكل كلي. طريق الصحراء صعبة وليست مناسبة للمبتدئين. كان الجو حارا ذلك اليوم، لكن بحلول الليل اعتدل هذا الأخير وعم الضباب أرجاء المكان، الشيء الذي صعب علي رؤية الطريق. لكن لحسن الحظ كانت مستقيمة ولا وجود لعربات أو شاحنات أخرى، فنادرا ما أرى سائقا آخر قادما من الاتجاه المعاكس. لا وجود أيضا لأي منزل أو مقاهي، مجرد طريق سيار وسط الرمال الذهبية. على أي مررت عبر تيزنيت، جنميم، طنطان، والآن أنا متجه نحو مدينة الداخلة، والتي تعتبر آخر محطة قبل وصولي إلى المركز الحدودي بين المغرب وموريتانيا. خلال استمتاعي بالسياقة انقطعت إشارة الراديو بدون أي سبب محدد، كما أن الهاتف لا يعمل أيضا. فجأة وبدون سابق إنذار رأيت بغلا أبيض يجري محاولا قطع الطريق، وبسرعة ضغطت على المكابح، لكن للأسف وبسبب ثقل حمولة الشاحنة لم أستطع التوقف في الوقت المناسب، إذ شعرت أنه دويس تحت عجلة الشاحنة. لكن ما الذي يفعله بغل في هذا المكان الخالي من الصحراء؟ كان الأمر ليكون عاديا لو كان جملا، حتى إن كان ذلك أيضا أمرا مستبعدا، لكن ظهور بغل من العدم وسط الصحراء شيء لم أستطع استيعابه. توقفت بالشاحنة جانبا، حملت مصباحي اليدوي، قلت أنه في حالة موته فمن الأفضل جره بعيدا عن الطريق، لأنه قد يفاجئ سائقا آخر ويتسبب في حادثة سير. لكن صدمت بعد عدم عثوري على أي شيء. لا وجود لأي دليل يثبت أنه كان هنا، لا دم، لا جثة، لا شيء. تفقدت عجلات الشاحنة، لكن نفس الشيء، لا أثر لوجود الدماء. فجأة سمعت صوتا مدويا، بدا كسقوط عارضة حديدية على الأرض. التفت لأجل سلسلة حديدية ضخمة ملقاة على الطريق، وبجانبها وقف البغل محدقا تجاهي بعينيه المضيئتين. لا أعلم ما حدث تاليا، لكن وبشكل ما استطعت الصعود إلى الشاحنة. أغلقتها ثم انطلقت مسرعا. لم أصادف في حياتي موقفا كهذا، وطوال الطريق استمررت في الالتفاف يمينا وشمالا، لأني شعرت بأن شيئا ما يراقبني أو أنه جالس بالقرب مني. فجأة عاد الراديو للعمل من جديد، وشعرني ذلك أقفز من مكاني. حملت الهاتف تاليا لأجده عاد إلى العمل أيضا، وفي تلك اللحظة قررت الاتصال بالحاج مبارك لأخبره بما حدث. صدمت بعد أن قال لي أن العديد من السائقين شاهدوا نفس الشيء، وقال لي أن ذلك ليس بغلا وإنما شيئا آخر. عادة ما كنت أغني عندما أقود الشاحنة، لكن طوال الطريق المتبقية ظللت صامتا أفكر في الموقف الذي تعرضت له. صحيح أني أؤمن بالجن، لكن لم أعتقد أبدا أنهم يقدرون على التمثل في صفة حيوان. على أي وصلت إلى المركز الحدودي وجلست أنتظر دوري للمرور عبر الجهاز الأمني. كان المكان مزدحما، وبدا أني سأنتظر ساعتين أو 3 قبل أن يحين دوري. لذلك قررت النزول لاستنشاق بعض الهواء النقي واحتساء بعض من القهوة لأحاول نسيان ما مررت به في الساعات القليلة الماضية. علقت في رأسي طريقة حديث الحاج مبارك معي على الهاتف. بدا أنه لم يريد التحدث في ذلك الأمر، وحاول أن يقنعني بالتغاضي عنه، لكن استشعرت من خلال نبرة صوته أنه يخفي شيئا ما. لذلك
اتصلت به من جديد وبدأت ألح عليه إلى أن أخبرني أن ما رأيته ليس بغلا، وإنما بغلة تسمى بغلة المقبرة، والتي تخرج كل ليلة ساحبة وراءها سلسلتها الحديدية وتستمر بالجري حتى طلوع صباح اليوم التالي. حسب المعتقد الشعبي المغربي يقال أن تلك البغلة كانت امرأة عادية، لكن بعد وفاة رجلها لم تلبس البياض لمدة 40 يوما، وعوضا عن ذلك بدأت بالخروج مع الرجال وقضاء ليالي الفسق معهم، لذلك مسخها الله في صفة بغلة. ومنذ ذلك الحين وكلما صادفت شخصا ما إلا واختطفته لدفنه حيا داخل المقبرة أو قامت بتقطيعه إلى أجزاء وأكلته بالكامل. بعد سماعي لهذه الكلمات لم أستطع التفكير في أي شيء سوى طريق العودة. يا ليتني بقيت في المنزل ولم أقحم نفسي في هذا المصير المجهول. مرت 4 ساعات وحان دوري أخيرا، وبعد انتهاء الإجراءات الأمنية دخلت موريتانيا وبت الليلة في مدينة آطار لأشد الرحال في صباح اليوم التالي نحو نواكشوط. وبالفعل كان ذلك ما حدث، واستطعت تفريغ حمولة الشاحنة. أخذت قسطا من الراحة واستعددت للتوجه نحو المغرب. صراحة كنت خائفا، وكل ما فكرت فيه هو تلك البغلة اللعينة. عند العودة لم يستغرقني الأمر وقتا طويلا لعبور الحدود لأن الشاحنة فارغة. وصلت لمدينة الداخلة وقررت النوم قليلا لأني شعرت بإرهاق شديد. القيادة بالصحراء شيء مختلف تماما عن أوروبا، إذ أن طرق هذه الأخيرة ممتازة وتسهل عملية التنقل، خلافا لطرق الصحراء الضيقة والمليئة بالحفر الوعرة، دون أن ننسى الصعوبة التي نواجهها عند قدوم شاحنة من الجهة المقابلة. على أي قبل أن أخرج من مدينة الداخلة حاولت إقناع نفسي أن ما رأيته لم يكن سوى تهيؤات، ولا يستحق الأمر كل ذلك القلق. حتى إن كان ذلك حقيقيا فلا أظن أنه سيتكرر من جديد. لكن وبمجرد ابتعادي عن مدينة الداخلة بدأت أشعر بقلبي يدق بسرعة ويكاد أن يخرج من مكانه. كان الجو باردا والضباب منتشر في أرجاء المكان، لكن وباقترابي من تلك المنطقة بدأ الجو بالاعتدال، ومن جديد انقطعت إشارة الراديو والهاتف. يا إلهي، علمت أن الأسوأ قادم. لم يمر وقت طويل حتى رأيت شاحنة أمامي. أحسست بالارتياح نوعا ما لأني على الأقل لن أكون بمفردي على هذا الطريق، لكن للأسف لن تدوم فرحتي طويلا وستتحول إلى فزع مباشرة بعد اقترابي من الشاحنة. كانت هذه الأخيرة تتحرك ببطء شديد ولم أستطع البقاء خلفها. عبرت عن رغبتي في تجاوزها، وبالفعل أضيء الضوء الجانبي للشاحنة ليسمح لي بالمرور وبالتحرك بمحاذاتها. حاولت رؤية السائق لأصدم في تلك اللحظة. لم يكن هناك أي أحد بالداخل والشاحنة تسير بمفردها. شعرت بجسدي يرتعش بالكامل وفقدت القوة في يدي ورجلي. حاولت الحفاظ على هدوئي وأستمر في القيادة بعد أن تخطيتها، ولدرجة خوفي لم أستطع النظر في المرآة الجانبية. لكن بعد استراقي لبضع نظرات تفاجأت باختفاء الشاحنة التي تجاوزتها، كما لو أنها لم تكن هناك في المقام الأول. فقدت القدرة على التركيز وبدأت ألتفت في شتى الاتجاهات، لكني لم أجد أي شيء. لذلك قررت أن أنطلق بأقصى سرعتي ليحاول الخروج من ذلك المكان في أسرع وقت ممكن. ولحسن الحظ استطعت الوصول إلى مدينة بوجدود. أخذت فيها قسطا من الراحة ثم أتممت بعدها الطريق إلى أن وصلت إلى المنزل. كنت متعبا بالكامل، لذلك ذهبت مباشرة للنوم ولم أستفق إلا بعد 15 ساعة. خرجت بعدها أمام المنزل لاستنشاق بعض الهواء، وفي نفس الوقت محاولة استيعاب ما حدث تلك الليلة. لكن ظهر أمامي ابن عمي والذي كان يدخل الماشية إلى الحظيرة. لاحظ وجودي وجاء ليسلم علي. سألني عن حيثيات سفري الأخير، وخلال حديثنا طلب مني الانتظار لأنه سيقوم بإحضار شيء موجود داخل الشاحنة. عند عودته شعرت بأرجلي تتهاوى بسبب ما كان يحمله. سلسلة
رأيته يحملها ويتجه نحوي، وباقترابه بدأت أتأكد أنها نفس السلسلة التي رأيتها على الطريق في تلك الليلة المشؤومة. استمر ابن عمي بالحديث، لكني لم أعره أي اهتمام، وانشغلت بالتفكير بهذا البلاء الذي ابتعدت عنه مئات الكيلومترات، لكنه لاحقني إلى منزلي. ماذا سأفعل إن بدأت البغلة بالظهور داخل المنزل؟ يا إلهي، لماذا ذهبت إلى تلك الطريق اللعينة؟ استمررت في التحدث مع نفسي إلى أن بدأ ابن عمي في التربيث على كتفي، ثم قال: لماذا أنت صامت؟ ما الذي يشغل بالك؟ قلت له: اعذرني، فقد كنت شاردا الذهن، وأظن أني لازلت متعبا بسبب الطريق. هل أعدت ما كنت تقوله؟ قال: كنت أسألك عما سأفعله بهذه السلسلة، هل أعيدها إلى الشاحنة أو أقوم برميها داخل الحظيرة؟ قلت له بنبرة غضب: ألقيها في بئر، في بحر، في الخلاء، المهم أبعدها عن هنا، هل فهمت؟ مر الآن أسبوع على تواجدي بالمنزل، ولم يتوقف عقلي عن التفكير. ماذا يجب أن أفعل؟ هل أبيع الشاحنة؟ أو ربما سأبحث عن شخص آخر ليعمل فيها؟ نعم، تبدو فكرة جيدة، لكن أظن أنه من الصعب العثور على شخص سيحافظ على الشاحنة. فكرت مليا، وتبين لي أن ابن عمي سيكون أفضل اختيار ليقوم بالعمل. سألته إن كان لديه رخصة السياقة للشاحنة الكبيرة، لكنه أجاب بالرفض، وقال أن لديه رخصة سياقة السيارة والشاحنة العادية، كما أضاف أنه كان يفكر بالحصول عليه، لكن لم يستطع بسبب العمل. في نفس اللحظة خطرت على بالي فكرة أخرى. اقترحت عليه أن يكون مساعدي ويرافقني إلى موريتانيا في خرجات العمل. أما بالنسبة للحظيرة فسنجد شخصا آخر للقيام بتلك المهمات. تحمس ابن عمي للفكرة ووافق بسرعة. سعيت لسماع ذلك، فبالإضافة لصدقه وأمانته كان دمه خفيف، وسيكون رفقة جيدة لي خلال الطريق الطويلة. كآخر شيء طلبت منه أن يحصل على جواز سفر، ومباشرة بعد قيامه بذلك وجدنا أنفسنا نستعد للانطلاق صوب موريتانيا. قررت أن لا أخبره بما رأيته في رحلتي الأولى، فحتى لو أخبرته لن يصدقني. على أي، توكلنا على الله وانطلقنا. كان الجو معتدلا، وطوال الطريق استمتعنا بتبادل الحديث والضحكات، لكن بعد اقترابنا من ذلك المكان المشؤوم شعرت بدقات قلبي تتسارع من جديد. لكن الشيء الغريب أن شيئا لم يحدث. حتى في طريق العودة لم نلاحظ أي شيء خارج عن المألوف. لهذا ومنذ تلك الرحلة أصبحنا نذهب إلى موريتانيا بشكل منتظم، وفي بعض الأحيان ذهبنا إلى مالي والسنغال. وطوال تلك المدة لم نحظى بأي مشكلة تذكر. كانت الأمور تسير على أحسن وجه، إلى أن جاء اليوم الذي تفاجأت فيه باتصال ابن عمي ليعتذر فيه عن الذهاب في الرحلة التالية، وذلك بسبب مرضه الشديد. ارتبكت في تلك اللحظة، وكنت مضطرا للذهاب بمفردي، لأن من الضروري إيصال السلعة إلى أصحابها. ما حدث تاليا كان أسوأ موقف تعرضت له خلال مسيرتي المهنية بأكملها، والذي بسببه كانت تلك الرحلة آخر رحلة لي صوب الصحراء الجنوبية. في تلك الليلة كانت السماء ممطرة، مما وجب علي الحذر بشكل أكبر. استمرت الأمطار طيلة الليل، وقررت أنه بمجرد دخول مدينة طنطا سأتوقف لتناول طعام الفطور، ثم أخذ قسطا من الراحة لأنطلق مجددا صوب وجهتي. وبالفعل كان ذلك ما قمت به. ثم عدت إلى الطريق، وقبل أن أصل للطرفاية لاحظت وقوف رجل بالقرب من صخرة على جانب الطريق. كان الليل على بعد دقائق فقط. بدأت أميز ملامح الرجل، وتدريجيا علمت أنه السيد إدريس سائق الشاحنة، والذي كان أحد الجيران الذين عاشوا بالبلدة التي نشأت فيها. هذا قبل أن ينتقل إلى مدينة أكادير قبل 10 سنوات تقريبا. كدت أن لا أتعرف عليه، لكن ما الذي يفعله بمفرده في هذا الخلاء؟ لاحظت وجود مكان فارغ جانب الطريق، لهذا قررت التوقف والذهاب للتحدث معه. نزلت من الشاحنة، تأكدت أنه نفس الشخص الذي أعرفه. ألقيت عليه التحية، لكنه بشكل غريب
رفع يده ببرودة. حاولت مخاطبته، لكنه استمر في النظر إلى جهة واحدة. كان وجهه أزرق، وبدت عيناه كأنهما ستخرجان من مكانهما، كما أن ملابسه متسخة. سألته إن كان إدريس. حرك رأسه بالنفي، لكني كنت متأكدا أنه هو، ولم أفهم سبب تصرفاته تلك. وضعت يدي على كتفه وشعرت ببرودة جسده. قلت له أن بإمكانه الذهاب معي، إذ يمكنني إيصاله إلى مكان ما. ومجددا بقي صامتا دون أن يقوم بأي ردة فعل. بدأت بالتوجه نحو الشاحنة لأغادر المكان، وبعد أن خطوت 5 خطوات بالتحديد قلت في نفسي لابد أنه سيحتاج لشيء ما، لذلك سأعطيه بعضا من النقود. سحبت بعضا من جيبي والتفت لأسلمها له. هنا كانت الصدمة. التفت لأجد الفراغ. اختفى الرجل كأن الأرض انشقت وابتلعت. شعرت بقلبي ينقبض، فمن المستحيل أن يختفي شخص ما بتلك السرعة، خاصة في ذلك المكان الخالي. لم أريد البقاء هناك لمدة أطول. استدرت وبدأت أتوجه نحو الحافلة، وبشكل غير مصدق شعرت أن الأرض تدور حولي، لكني استطعت بشق الأنفس أن أصعد إلى الشاحنة وأخرج من ذلك المكان بأسرع ما يمكنني. ظللت أفكر طوال الطريق فيما حدث، حتى بعد توقفي في محطات الاستراحة لم أستطع النوم. شعرت بالخوف يسري في جسدي. على أي وصلت المركز الحدودي، ومن جديد يجب أن أنتظر 4 ساعات. لذلك قررت الاتصال بابن عمي لأسأل عن حاله، وفي نفس الوقت أخبره بملاقاتي للسيد إدريس. هنا تلقيت الصدمة الثانية، فقد أخبرني ابن عمي أن إدريس مات منذ 4 سنوات في حادثة سير. وعند استفساري عن مكان الحادث قال أنه كان على بعد بضع كيلومترات من مدينة طرفايا، أي في نفس المكان الذي شاهدته فيه. تأكدت في تلك اللحظة أن هذه الطريقة ملعونة. يختلف طريق الذهاب عن طريق العودة، ففي الذهاب تكون ملزما بإيصال السلعة في وقتها المحدد، أما بالنسبة للعودة فتكون مرتاحا نسبيا. على أي وصلت إلى موريتانيا، أفرغت حمولة الشاحنة، وقررت أن أذهب إلى فندق قريب لأنام وأرتاح جيدا. كانت جميع الغرف العادية ممتلئة ما عدا واحدة، والتي تواجد بها حمام أيضا. قررت أن أدفع ثمن المبيت، فلا ضرر من الاستمتاع بحمام قبل الذهاب إلى النوم. دخلت الغرفة، وبسبب الإعياء استلقيت على السرير مباشرة. حاولت النوم لكني لم أستطع، وظللت أفكر فيما وقع لي. هل بدأت أفقد عقلي؟ وهل أنا أتوهم؟ ربما هذا صحيح، خصوصا أن جميع المواقف التي تعرضت لها كنت بمفردي، أما عند تواجد شخص معي فلا يحدث أي شيء. لكن ماذا بالنسبة للسلسلة التي وجدها ابن عمي، بالإضافة إلى رؤية لإدريس في نفس المكان الذي توفي فيه؟ من المستحيل أن يكون كل ذلك مجرد أوهام أو حتى صدف. من كثرة التفكير وبدون أن أشعر غطت في النوم، لكني مررت بليلة غريبة. فبعد استيقاظي شعرت بآلام في أنحاء جسدي، كما أني لاحظت آثار احمرار على عنقي. يا إلهي، ما الذي يحدث لي؟ قررت في تلك اللحظة العودة إلى المغرب، وبدأت أفكر في حل لعبور الطريق بمفردي. صراحة أنا الذي ارتكبت هذا الغلط، لم يكن علي الذهاب بمفردي. على كل حال، وبمجرد انطلاقي عبر الطريق استعددت للأسوأ، وكلما صادفت شيئا إلا وحدقت فيه جيدا لأتأكد أنه حقيقي. وعند اقترابي من الصخرة التي شاهدت إدريس بالقرب منها قررت ألا أنظر تجاهها، لأني لم أستطع تحمل مفاجأة أخرى. وبالفعل ذلك ما قمت به. حاولت الحفاظ على هدوئي وعبرت دون مشاكل، لكن بعد أن ابتعدت بكيلومترات قليلة، وبالضبط قرب مدينة اسمها روطية، ظهرت عينان مضيئتان وسط الطريق. علمت أن الرعب الحقيقي قادم. أول شيء خطر على بالي هو تلك البغلة اللعينة. اختلطت علي الأمور ولم أعرف ما وجب فعله. هل أتوقف أم أكمل طريقي؟ وبدون أن أشعر وجدت نفسي أخرج عن الطريق، الشيء الذي كاد أن يقلب الشاحنة.
لحسن الحظ استطعت السيطرة عليها واستمرت في التوجه نحو اللامكان. مرت الآن 10 دقائق وأنا أسير في الخلاء، لا وجود لأي ضوء، لا بشر ولا حيوان. كان الأمر مخيفا، لكن كل ما أردته هو الابتعاد عن تلك الطريق الملعونة. للأسف كان هذا أكبر خطأ ارتكبته، إذ أن الأسوأ لا زال قادما. فجأة انطفأت أضواء الشاحنة ولم أعد أستطيع رؤية الطريق. مباشرة بعد ذلك بثواني توقفت الشاحنة عن العمل. دب الرعب في جسدي وكدت أن أصاب بسكتة قلبية. في مثل هذه المواقف يفقد الإنسان تركيزه ويقوم بأول شيء يخطر على باله دون أن يفكر إن كان قرارا خاطئا أو صائبا. صمت رهيب وظلام دامس، لم أسمع سوى دقات قلبي الذي كاد أن يخرج من مكانه. كنت تماما مثل شخص وضع داخل قفص مليء بالأسود ينتظر مصيره الحتمي. خلال ذلك الموقف العصيب سمعت صوتا يقترب شيئا فشيئا. هل علمتم من كان؟ نعم، إنه صوت السلسلة الحديدية المجرورة عبر الأرض. بأيد مرتعشة حاولت تشغيل الشاحنة لكنها لا تأبى الانصياع. فجأة أصبح الصوت على بعد أمتار قليلة من الشاحنة. هل أنزل وأهرب أم أبقى داخل الشاحنة؟ ساد صمت رهيب وجلست أنتظر الأسوأ. وبدون سابق إنذار تحطم زجاج نافذة السائق. تطاير الزجاج على وجهي. نظرت تجاهها لأرى حوافر بيضاء. يا إلهي، إنها البغلة. حملت مصباحي اليدوي ثم قفزت عبر الباب الآخر. عند وصولي إلى الأرض شعرت بالتواء رجلي، لم أستطع الجري بها. لكن في تلك اللحظات الألم هو آخر شيء يفكر فيه الشخص. سلطت ضوء المصباح نحو الشاحنة لأجدها واقفة هنا. نعم، إنها بغلة المقبرة والتي بدأت بملاحقتي، ثم بشكل غير مصدق قالت: تعال إلى هنا، أنا أريد أن أسألك فقط. ماذا؟ بغلة تتكلم. بدا أن هذا مجرد حلم وأني ربما سأستفيق منه، لكن للأسف لم يكن حلما بل واقعا مرعبا، والذي وجب علي مواجهته بأي وسيلة. قالت مجددا: تعال إلى هنا يا سيدي، أريد أن أسألك ويمكنك الذهاب بعد ذلك. في تلك اللحظة تذكرت كلام السنبارك عندما تحدث لي عن البغلة، وقال أنها إما تخطف الشخص وتدفنه حيا في المقبرة أو تقوم بتقطيعه وأكله. لم أرد أن ينتهي بي المطاف مقتولا، لذلك استمررت في الجري وسط الظلام حتى سقطت وشعرت أن قواي استنفذت. استعملت المصباح لأتفقد المكان الذي كنت فيه لأجد شجرة بالقرب مني. قلت في نفسي أن البغلة لن تستطيع تسلق الشجرة، لذلك قررت الصعود إلى الأعلى. لم يمر وقت طويل على تواجدي هنا حتى رأيتها قادمة رفقة السلسلة المربوطة برجليها، وبسرعة بدأت أقرأ آيات من القرآن. لم أتذكر فعلا السورة التي كنت أرددها، وهل كان ذلك فعلا قرآنا أم لا؟ لا أعلم، فالخوف جعلني غير مدرك تماما لما أفعل. فجأة بدأت البغلة بالضحك وقالت: يمكنك ترديد القرآن بأكمله، لكن كن متأكدا أنها نهايته. صرخت عليها وطالبتها بالابتعاد عني، لم تجبني، وبشكل غريب اتجهت مبتعدة عن الشجرة، ربما ستنتظر نزولي لتفترسني. فجأة وبدون سابق انذار اتجهت مسرعة نحو الشجرة واصطدمت بها، لدرجة أني كدت أن أسقط من الأعلى لولا تمسكي ببعض الأغصان بشدة، لأني علمت أنها آخر أمل لدي. وبشكل متكرر استمرت هذه الآخرة بالاصطدام بالشجرة كأن رأسها مصنوع من الحديد. شعرت في لحظة أن الشجرة ستتهاوى وتسقط، ثم ومن حيث لا أدري سمعت صوت آذان الفجر من بعيد، صوت أشعرني بالراحة وأبعد عني كل الخوف الذي كنت أشعر به، لأني علمت أن هناك تجمعا سكنيا قريبا، كما أن أشعة الشمس ستظهر عما قريب. وكما جاء على لسان السنبارك قال أن البغلة تهرب مباشرة بعد طلوع النهار، وبالفعل فقبل أن يتمم المؤذن آذان الفجر بدا أن شيئا ضرب البغلة وألقى بها أرضا،
الشيء الذي جعلها تنهض وتنطلق مسرعة في الاتجاه المعاكس إلى أن اختفت تماما. حتى بعد رؤيتي لهذا لم أستطع النزول، فقد انتظرت بضع ساعات أخرى ثم نزلت أخيرا. اتجهت بعد ذلك نحو الشاحنة والتي عملت بشكل سلس، ثم انطلقت مسرعا نحو المنزل. كانت تلك آخر رحلة لي إلى الصحراء وآخر رحلة في مسيرتي المهنية. الأحمق فقط هو من سيعود إلى ذلك المكان. بعد مدة تحصل ابن عمي على رخصة القيادة وتسلم مهمة قيادة الشاحنة، في حين اكتفيت بالاعتناء بماشيتي، وبين الحين والآخر أذهب لزيارة أبنائي في إيطاليا. احتفظت بكل ما حدث لي لنفسي ولم أشارك أي أحد به إلى حدود هذه اللحظة، لأنهم غالبا ما سيكذبونني وسيقولون أني أتوهم. أظن أن ما عشته لا زال غامضا ومليئا بالأسرار، والنصيحة التي سأقدمها لكم هي احذروا عند سفركم ليلا في الطرق الخالية، فربما ستلتقون ببغلة المقابر. أتمنى أنكم استمتعتم بسماع هذه القصة، وكالعادة إذا أعجبك هذا الفيديو اضغط على زر لايك، شاركه مع أصدقائك، وتسجل على القناة لمزيد من القصص الممتعة.